السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. كما العادة جولة حسب طلب مشتركة معنا في القناة اللي طلبت مني les modèles تاع القفطان وقالت لي بسومه، كما قالت هي سومه من المليون وهود. l'essentiel هاد الجولة راه فيها من 650 واطلع خواتاتي، فيها قفطان ما شاء الله الصراحة ما مخيطين باليد. ايضا بالنسبة للمشتركه اللي طلبتني على البلايز والمنسوج والكراكو، اكيد راه كاين في هذه الجولة عند اكرام للازياء. وايضا صورت لكم عند همسة الشرق. bon بالنسبة للمحل الثاني اللي غادي نصورها لكم اكرام للازياء، هذا المحل عفوا، هذا المحل يخيطوا وفي نفس الوقت يبيعوا. تنجمي تجيبي كتا من عندك يخيطوا لك بلوزة ولا قفطان ولا كراكو، تبغي تشري من عندهم ويخيطوا لك. l'essentiel يخيطوا وفي نفس الوقت يبيعوا خواتاتي، وراه عندهم التوصيل لجميع الولايات. غادي نحط لكم la carte بالنسبة للمحل الاول، وايضا نحط لكم la carte بالنسبة للمحل الثاني، والله يرزق الجميع ان شاء الله. بالنسبة للمشتركه اللي طلبتني ان شاء الله باك تكون تفرج في ال vlog تاع اليوم ويعجبها. اغلبية كاع جاوبتهم في التعليقات باللي يوم الاربعاء نحط لكم هذه الجولة. ما تنساوناش كيما العادة حبيباتي، وان شاء الله ربي يخليكم ليا ويدوم محبتنا ان شاء الله. هذه هي الصفحة تاع عفوا la carte تاع المحل همسة الشرق. هنا راني في الطريق تاع الترام، من الطلعة تاع مدينة جديدة ومن تهودو مع بوفار ماطا. صحيح خواتاتي، هو جاي في ال coin مع الطريق تاع الترام بوفار ماسكارا، وتجو هاودين خواتاتي وين يبيعوا الحوانيت تاع الماعين، وتجو هاودين غير نيشان غادي تلقوه هو جاي في ال coin. كي تكملوا كاع داك الماعين هو قاعد تحت عند ال feu rouge. bon كيما تشوفوا معايا تفضلوا معايا بسم الله، وغادي نديكم عاود عند المحل الثاني مور ما نكملوا هذه الجولة. يلا بسم الله، شوفوا معايا خواتاتي. هذا شحال؟ هكذا 1,900,000. هذا 1,900,000. شوفوا البنات كي داير، كي معمر من الفوقه، فيه les couleurs شابين. راكم تسمعوا البنات مخدومين باليد. نروحوا عاود هنايا كاين تاني هذا الموديل تاني روعه، هادو فيهم les couleurs، فيهم كاع les couleurs. يا هضره خواتاتي ما شاء الله. شوفوا كي داير ما شاء الله. هادي تاني من سوريا البنات. هادي شحال اختي؟ دارت 3,500,000. هادي 3,500,000. هادي معاها؟ لا هذا هكا une seule pièce دار 1,900,000. شباب هذا 1,900,000. واش هكا وجهك شابه. مليون قاعد في غير اليدين. شوفوا البنات 1,900,000. شوفوا في اليدين تاع هذا فيه les couleurs، فيهم صايد شابه. طيب فيهم les couleurs؟ oui فيهم les couleurs madame. يعني كيما هكا روعه. شوفوا هذا كي داير 1,900,000 خواتاتي. يا درا هذا ايضا 1,900,000 ما شاء الله، حاجة classe. l'essentiel البنات فيهم les couleurs باش ما نغبنكش اختي. هذا ثاني هذا ال motif يتبدل، هذا 22. شوفوا البنات. وهذا le même هذاك ثاني 22 شباب هذا. وهادو منا كيما هذا هكا ثاني من سوريا دارت 33. شوفوا معايا خواتاتي 33 وشارجيه في اليدين. والحزامه شوفوا البنات كي دايرة كيما هكا جاية معمره. شوفوا معايا خواتاتي هادو راهم دايرينهم promotion، السعر تاعهم اللي راه مليون. هادو بيهم بالحزامه، مليون بالحزامه. oui madame صحيتي. oui هادي ثاني مليون خواتاتي. وشوفوا معاها الحزامه vraiment شابه يا درا روعه. شوفوا معايا ثاني هاد الموديل ثاني روعه ما شاء الله. standard هادي دارت 9500 مدام، 950. oui فيها وعندنا هذا الموديل تاع 850، هذا 850. صحيتي. وهذا شاف كيما هكا. هذه غوب تاع دبي فيها زوج. شحال؟ هكا 25. 25، 2 ملايين و500. وهذا؟ هذه شحال؟ هذه 33، كيما اللي شفتيهم اللي les couleurs تاعهم معلقين في ال cintre. 3 ملايين و300. شوفوا البنات اللي وريتهم لي درك، اما لما ملبوسين في الماركة يجوا باينين فيهم les couleurs. هذا المحل شحال من مرة نتمنى نجي نصور عنده، اليوم ربي كتبه. هذا شحال؟ 1,2 مليون. بين لك وجهك ولا ندير؟ شوفوا معايا خواتاتي، ثاني كاين هذا الموديل، هذا فيه les couleurs. هذا شحال؟ 28. يا درا البنات، 2 ملايين و800. كنت انا شباب روعه، هذا شباب البنات. شوفوا معايا خواتاتي، كاين كيما هكا هذا برنوس ثاني شباب ما شاء الله. هذا شحال؟ 22 مدام. 22، 2 ملايين و200. هذا vraiment شباب، 2 ملايين و200. شكرا. شوفوا معايا خواتاتي، هادو تاني تاع دبي صورتهم لكم تاع deux pièces. هادو شحال الله يحفظك؟ 25. هذا صورناه ياكي. وهذا؟ وهادو هكا des caftans تاع المغرب راهم دايرين 5 مليون 500. هذا 5 ملايين و500. ماشي مخدوم. هذا تاني، شوفوا البنات، 5 ملايين و500 وفيهم les couleurs كيما سمعتوا. هذا ايضا كاع ليهم قدامي. à part هذا دار 6 مليون 200. هذا 6 مليون 200 البنات. ها. شكرا. معايا خواتاتي، كاين هادو تاع مليون. مليون 670. شوفوا كي دايرين ما شاء الله. كاين هذا ثاني مليون، هادو بيهم بالحزامه وفيهم les couleurs البنات. شوفوا معايا خواتاتي، ثاني كاين هذا الموديل اللي راه السعر تاعه مليون، به بالحزامه تاعه، حاجة top. شوفوا معايا وبالخياطه ثاني. شكرا. تاتي كاين عباءات كيما هكا les modèles، وكاين باللون ثاني الاسود. هادو شحال؟ هادو 1,4 مليون. صاي خواتاتي، هادو السعر تاعهم 1,4 مليون، راهم بيهم بالفولاغ تاعهم. شوف شوفوا اليدين تاني وافيين ما شاء الله. نروحوا هنايا، هاد القفطان تاني حاجة top ما شاء الله. هذا السعر تاعه؟ هذا اللي السعر تاعهم مليون، راهم دايرين تخفيضات. وايضا هذا السعر تاعه مليون نيشان. صحيت، ما كاينش واحد اخرين. صاي يلا خواتاتي نطلعوا هنايا، كاين الخيرات. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا معايا les couleurs شابين. ملايات تاني كاين، شوفوا معايا ملايات. اختي وري لي هادي شابه، هادي ملايا البنات. شوفوا كي دايرة، شوف اليدين هنايا، حاجة top ما شاء الله. هادو فيهم les tailles هادي؟ oui، فيها les tailles. شابه بها بالسلسلة. شحال هادي؟ هادي هكا دارت 1 مليون 200. هادي 1,2 مليون، شابه بزاف. شكرا. شوفوا معايا خواتاتي، كي جينا طالعين صورت لكم ملايات تقريبا كيما هادي. هادي شوية chargée عليهم، هادي 1,4 مليون وبها بالخمار تاعها. صاي خواتاتي، وراه فيهم les couleurs اللي يبغوها كملايا باللون اخر راهم كاينين ما شاء الله. شوفوا البنات، اللي تبغي حاجة تاع la couleur beige، اللي تبغي ال marron، شوفوا معايا. الله يرزق الجميع ان شاء الله. شوفوا كي يجوا ملبوسين هنايا في المالكان يجوا باينين. هنا ديتكم معايا المحل الثاني كما كتشوفوا معايا، اكرام للاسياد. هذا هو المحل اللي قلت لكم يخيطوا في نفس الوقت يبيعوا. هنا راني في الطريق تاع الطرام، الطرام راني غير تمشي معايا. هو محل اكرام الازياء، قدامها اللوازم الخياطة اللي مداري نصور لكم عندها خواتاتي. محل نعمتي لاصق معاهم، وهذه هي. تفضلوا معايا بسم الله. هذا الطريق تاع الطرام boulevard معطى فاليرو، تجيكم من تحت راه مع نعمتي خواتاتي. فرجة ممتعة، أحبكم في الله. خليت لكم لهنا والراحة، سلام. القفطان على حساب مشتركة معنا في القناة اللي طلبتني على les caftans. وغادي نبداو بهذا الموديل اللي راه شباب ما شاء الله، اللي راه عندي الان vraiment modèle شباب. شوفوا معايا خواتاتي ما شاء الله، هذه بالحزامه لكم هنا في الظهر. et voilà، هذا شحال الله يحفظكم؟ 17، هذا 1,700,000. شفتوا البنات كما كتسمعوا بالبرا وبالخيط، يعني ماشي حاجة لاصقه، خيط علامة. Bon، عندنا هذا ال caftan، الخدمة تاعه تجي بالشعره والتعمار، تعمار الابره والخيط. يجي مبطن منه les couleurs، يجي chargé في le dos وبالحزامه تاعه، العقادي خدمة باليد. هايلة ما شاء الله. شوفوا البنات سختو منا روعه يا درا طب. شوفوا هنا في اليدين كي داير، شوفوا معايا خواتاتي في اليدين. انا هذا عجبني، راني غير ندور معاه. Bon، كاين هذا اللون الزاوج كيفاه، هذا موديل غير هو، وهذا اللون واحد اخر ثاني. شوفوا هنايا هذا اللون ثاني كيبين الخدمة تاعه روعه، يهضر في اليدين هنايا خواتاتي. Les couleurs شابين ما شاء الله، والله يرزق الجميع. هذا مانيش عارفه لا قال لي السعر تاعه ولا لا، ماما راه مكتوب نيشان 4,500,000، 4,500,000. هذا كيفه؟ هذا اللي منا. لا، هذاك موديل واحد اخر، هذا شباب ثاني هو يعني هذا. لا، هذا ثاني موديل واحد اخر. هذا ثاني خدمة فتله حره، تعمار حر، تعمار الابره والخيط، ماشي بالكولا، ويجي deux pièces، وفي les côtés يجي محلول ما شاء الله شباب هذا. شوفوا البنات كي داير خدمته. هذا السعر تاع الله يحفظك، هذا دار 3,800,000، هذا 3,800,000. هذاك الموف ثاني شباب، هذاك الموف ثاني خدمة واحدة اخرى تاع ما كاش كيفاه ولا دوقه فطر الحمد لله. هادو شحال؟ هادو داروا 650، هادو 650. هاد الفتله تاعهم مبرودي على الكتان، فتله حره تاع السيروم. هاد الكتان 12 مليون، هذاك تاع المجبود. كاين هكا، هذا شحال؟ هذا ثاني 650، 650. كاين هكا هذا، هذا 650 البنات. هذا هادو بيهم بالحزامه ولا فيهمش حزامه؟ فيهم حزامه. لا، هذا تاع la jupe، هذا داير. شوفوا معايا خواتاتي، كاين هذا قفطان راه السعر تاعه 1,850,000، فتله حره، هاد les pierres حرين تاع مالبرا ما شاء الله. شوفوا معايا خواتاتي ثاني كاين قفطان، هاد الموديل اللي راه السعر تاعه 650 كما كتشوفوا معايا ما شاء الله. وكاين الوان ثاني ما شاء الله. شوفوا كاين ثاني هذا. انا قلبي حامي ولا ما نقد نسكت. هاكي حبيبتي 650. شوفوا معايا خواتاتي كاين هذا ثاني قفطان قربت عليكم باش يبان لكم غاية ما شاء الله. شوفوا البنات ما شاء الله، والسعر تاعه 2,200,000. نيشان. روحوا هذا اللي قدامه ثاني البنات، هذا تاع perlage. شوفوا la manche تاعه يجي عريض ويجي مبطن في la manche. وشحال؟ ثاني 22. نحاول نقرب لكم هنا باش تشوفوا هايا. واللي قدامه ثاني، هذا ثاني خدمة جديدة. هادو les modèles كاع. هذا قلتي لي 12 حبيبتي، هذا 12 البنات، هما موديل شباب. واللي قدامهم 25 900,900. شوفوا البنات شباب. نروحو هنايا للمنسوج، بلايص تاع المنسوج راه كاين ما شاء الله. Même راه عندهم الكتان تاع المنسوج خواتاتي، المنسوج في الحر. هادو البنات البلوزة تاع المنسوج، هذا ال coupon تاعه تاع الكرادبن، هذا حر صح 100% كرادبن، الخدمة تاع الصدر بالحر، يجي فيهم المنديل تاعهم. والسعر تاعهم entre 3,800,000 5,200,000، كاين حتى تاع 2,500,000. عطيني تاع 2,500,000. اختي نشوفو 2500. هذا تاني شباب حبيبه، هذا قبل نرجع لك. هذاك مع كراكو. شباب حتى هذا شباب. خاطر البنات هضرنا على صورت لكم على البلايص، قلت لكم انا البلوزة تاع المنسوج هضرنا عليها. انا على قلت لكم ما نبغيهاش parce que تجيني ثقيلة، هذا ما كان. انا نبغي البلوزة وهرانيه حاجة خفيفة، هذا ما كان. بصح بالنسبة للعرايس كي تدي بلوزة تاع المنسوج تبان بلي عروسه، ما نكذبوش على رواحنا. هذه هي. شوفوا معايا خواتاتي، هذا ثاني كاع المنسوج فيهم المنديل. واه يجي المنديل تاعهم مهدب بالحر. شوفوا معايا خواتاتي، الحزامه تاعهم ثاني تجي chargée. صح. bon كاين هاد البلوزة تاع المنسوج اللي راها السعر تاعها 3 مليون 800، 3 ملايين و800، راه بها بالحزامه والمنديل اكيد ما شاء الله. شوفوا هنايا في اليدين كي دايرة. صاي خواتاتي، bon les modèles ما شاء الله تبارك الرحمن، والله يرزق الجميع ان شاء الله. شوفوا هذه هي الحزامه تاعها، شوفوا معمره voilà. هو انا هذا المحل عجبني parce que ما عندهمش تاع الكولا، يخيطوا البنات يمتنوا لكم الحية، تديها وانتي هانيه. هذه هي. bon كاين هادو عنابيه حبيبتي. واه هادو شحال؟ هذيك دارت 1 مليون 600. 1 مليون 600. هذه ثاني؟ هذيك دارت 7 مليون 500. هذيك ثاني خدمة تاعها 100% باليد، معمره البنات من الظهر. شوفوا هذه هي كراكويات البنات. هادو كراكو شحال الشابة؟ هادو 3 مليون 500. 3 ملايين و500. كاين هذا ال noir rouge. 3 ملايين، وهذا ثاني 3 ملايين و500. هذاك داير 4 مليون 500. 4 مليون 500، 4 ملايين و500 البنات. هذا يعني صورها لكم، شوفوا هنايا من تحت كي داير ما شاء الله. ورانا عند اكرام للازياء ما شاء الله. وهذا الفيغ اختي، هذاك دار 5 مليون 200. هذا 5 ملايين و800 به بالجيب. وهذا 3 ملايين و500، هذا اللي نوريه لكم درك 3 ملايين و500. شوفوا معمر حتى الفوق، ها هو اخواتاتي ما شاء الله. هذا 3 مليون ولا 4 مليون 200، هذا 4 ملايين و200. وكاين هاد الموديل تاني شبه ما شاء الله، الفيستا معمره، اللي بغي حاجة chargée راها مشارجيه حتى في الظهر. شوفوا البنات الظهر تاعها كي داير ما شاء الله. والسعر تاعها اللي راه 6 ملايين و200. حاجة مي تكون تستاهل ما عليناش. شوفوا معايا خواتاتي، كاين هادو السراويل تاع الكراكو. bon هادو السعر تاعهم شحال؟ هادو 700 mille، 700 البنات. بالنسبة هذا المحل كما قلت لكم في البداية تاع الفيديو، نعاود نفكركم باللي يخيطوا ويبيعوا. صاي تجمي تجي عندهم يعبروا عليك ويخيطوا لك موديل اللي راكي باغيته. كيما هذا شحال الشابة؟ هذا اللي وليتي 700 بالبروكات ثاني 700، ثاني هذا 700 ما شاء الله. كاين هكا بالشال تاعه. هذا شحال؟ هذا داير 850. 850. هذا الله يحفظك، هذه فيسا بها بالخوطه كراكو شابه، هذه جيبه تقاطوفه. هي هذه اللي صورتها؟ لا هذه بالفتله، هذه شابه. هذه باش بالفتله، وهذه بالشعره اللي صورتها لكم 4 ملايين و200. نعاود نفكركم بها. هاي شوفوا معايا خواتاتي، هذه تاع الفتله vraiment شابه ما شاء الله. جيبه تاعها باش نوريوها لكم البنات، سمحوا لنا. شكرا حبيبتي. هكا البنيات الصغار هكا تصوروا تخيطوا لهم؟ لا صغار ما نخيطوش، ما تخدموش الصغار باش نعرفوا. هذه جيبه ثاني شابه، طلعي الفوق باش ما تبانيش هكا. هذه شحال la jupe هذه؟ هذه دارت 1 مليون 200. 1 مليون 200. تجي فيها l'élastique fermeture، تجي فيها la doublure، تجي وافيه في العرض. صحيت. bon البلايص البنات، البلايص شحال حبيبتي من الى؟ نعرفه كل وحده 3 مليون حتى 5 مليون 500. عندكم la page؟ واه. هاي ملبوسين هادو؟ لا، هادو جديد تبيع. بصح عندكم بلايز ملبوسين؟ ايه واه. هيا غاية باش يبانوا غاية. هذا بيه ب la jupe 6 ملايين و500. واه. نيشان. ويتباعوا les jupes وحدهم، كاين هكا بالتول، كاين بال brocart وال satin كيف كيف. صحيت، هذا ثاني 8 ملايين و500. نخدمو sur commande و sur mesure. شوفوا البنات، القفطان راه كاين الخيرات، البلايز كاين ما شاء الله، الكراكويات كيما كتشوفوا معايا، كل واحد يقول خوه لز. هذه هي. bon، كيما هذا 6 ملايين و800، صوالح classe ما شاء الله. شوفوا عاود هذا كي داير حباباتي ما شاء الله، يا هضره. top، même القطيفه تاعهم البنات راه قدامي، ما راها رافده الشعر ما والو، كتان تاعها ما شاء الله، les couleurs تاني روعه. وهذه هي، والله يرزق الجميع. على حسب ما بغيت. هذه هي. وهذوك المنديل شحال؟ noir اللي قدامه نفس السعر؟ 1 مليون 200. 1 مليون 200. كاين تاع 980، كاين 1 مليون 600.